نعمة مسموكي هذا هو اسم المقاولة الشابة اللي مرافقنا اليوم من خلال فقرة هي متميزة واللي غنستقبلوها داخل أسرتي. مرحبا بك لاله نعمة. أهلا وسهلا. مرحبا بك. الله يبارك فيك. تفضلي نعمة. شرفتينا بالحضور ديالك. كنت اليوم مثال شابة جميلة وناجحة في المجال ديال العمل ديالك. كنتعرفوا عليها أكثر ياك هنا. طبعا نتعرفوا عليها أكثر وكنشوفوا أنه الشباب طاغي ما شاء الله. مرحبا بك. الله يبارك فيك. مقاولة شابة مازال العمر ديالك تسمحي لي غنقول السن ديالك لأن مازال ما فاتيش 30. حنا مسموح لنا بالموافقة ديالها ولا لا؟ بالموافقة ديالها نقولوا 21 سنة ياك. نعم. وقدرتي واستطعتي أنك تكوني رائدة من رواد المقاولة في المغرب وأيضا في مجال إدارة الأعمال. هذه المقاولة واش كانت عندك حلم منذ الطفولة ولا كانت مجرد دراسة؟ الوغ المقاولة بدات معايا فاش حصلت على أول فرصة عمل ديالي في سنة 2015 اللي كانت بواحد الشكل كانت en quelque sorte واحد الصدفة. كنت كنانيمي دي فورماسيون بور دي جروب دو بيرسون. واحد النهار كانت اون غراند كونفيرونس اللي خصها تانيما بور 200 بيرسون. والشخص اللي كان خصو يانيمي ديك لا كونفيرونس il pouvait pas assister à la dernière minute. جا واحد ما قدرش يجي. جا على dernière minute واحد لا كونترانت et donc ما كونتاكتي باش ندير لا فورماسيون في بلاصتو. كانت هذيك هي الفرصة ديالك انت؟ كانت هي الفرصة. انا ما كانش كيحسب لي فرصة باش نبدا في ولا باش نحقق الحلم اللي كان عندي على ليبوك. مشيت باش ندير لا فورماسيون جوست بور remplacer la personne par amitié. دونك ملي درت لا فورماسيون كانت واحد القاعه ممتلئه باشخاص اللي كبار مني في السن وكبار مني حتى في يعني في لا كارير بروفيسيونيل. يعني سيتي فريمون ان ايفينمون ان تي بو كان تحدي بالنسبه ليا ولكن جي فونسي والحمد لله دازت لا فورماسيون دو مانيير يعني دازت الحمد لله مزيان. وفي نفس النهار فاش سالات لا فورماسيون اتصل بيا لو باترون ديال لونتربريز اللي درت فيها لا فورماسيون. كانت باقا عقله كانت 23 دو سوار. دونك اتصل بيا قال لي راه جي او دي روتور بوزيتيف بارابور على لا فورماسيون اللي درتي وبغيت نعطيك واحد الاقتراح واش ممكن تجي عندي غدا. قلت مرحبا. مشيت عنده اقترح عليا انني ندير انا وياه نخلقوا مركز ديال التكوين وديال التدريب الموزعين ديالو اللي تابع للشركه ديالو. دونك بور موا سيتي فريمون لو ريف à l'époque parce que à l'époque mon rêve c'était de créer un centre de formation et de coaching. Donc قلت فوالا سا سي اون اوبورتونيتي زوينه. سوف كو على ليبوك كان مشكل من واحد الجهه اخرى لانني كنت مازال كندرس. يعني مازال كنت في السنه الثانيه من الماستر ديالي. شحال عمرك تقريبا؟ كانت في عمري 21 كنت مازال اتوديونت في الماستر وكنت في فورماسيون انيسيال كور دو جور. يعني ما كنتش نقدر نوقف في الدراسه ديالك. ما كنتش نوقف في الدراسه باش الحلم ديالك. يمكن حتى اتخاذ قرار ديال انك تمشي في واحد الاتجاه حتى هو صعيب في هذا السن هذا. Exactement. Donc je me suis dit انا كنت متاثره بزاف بالرواد الاعمال وتو سكي ديفلوبمون بيرسونيل وكوتشين اتسيتيرا. تفكرت واحد المقوله ديال ريشارد برونسون اللي كيقول ملي تجيك واحد الفرصه خذها ومن بعد فكر كيفاش غدير لها. دونك جي دي وي وافقت على الطلب ديالو. جي نيغوسيي لو سالير جي نيغوسيي لي زافونتاج وداكشي. جلست مع راسي وقلت فوالا كومون جو في فير افيك مي زيتود. اكزاكتومون. اشنو درت واش نخلي الدراسه ديالي اللي كانت بالنسبه ليا شي حاجه اللي ساكري. يعني جافي با دروا دو كيتي لي زيتود. شي حاجه اللي تربينا على انها هي الاولويه. الا بغيتي تحقق اهدافك ولا بغيتي تنجح في الحياه ولا بغيتي خاصك تقرا. دونك كانت اور دو كيسيون انني نخلي الدراسه ديالي. دونك قلت غادي نستعمل المهارات اللي عندي في الكتابه. اشنو درت؟ جي اكري اون ليتر. كتبت رساله على شكل ميل للمدير ديال الماستر ديالي. قلت له فوالا عاودت له القصه كلها. فوالا جافي ان ريف ايتترا. المسائل اللي دزت منه ها هما التحديات اللي دزت منهم ها هما. كتبتي القصه ديالك ماشي صيفطتي له رساله. فوالا كتبت القصه ديالي في الرساله. دونك حاولت انني نعبر ليه على فوالا نعبر ليه على لو ريف كو جافي واللي انا شاده فيه بزاف باش نلقاو واحد لو كومبرومي كيفاش نقدر نخدم وتخلي القرايه ديالك تكملي فيها. وميم طون نكمل القرايه ديالي واخا اون كور دو جور. والحمد لله وافق على انني نقدر نبقى في الخدمه ديالي ونجي ندوز لي زيكزام. جو با اوبليجي يعني قال لي جو ني با اوبليجي باش تحضري لكاع لي كور. دونك قدرت انني نكمل قرايتي و ميم طون جو في لونتربريز جو كري لو بروجي افيك لونتربريز. والحمد لله قدرنا اننا نكونوا وندربوا اكثر من 30,000 موزع. تبارك الله عليك نعمه. دونك كانت بدايه رائعه بالنسبه ليا واللي هي حلت لي عينيا بطريقه واضحه على المجال ديال رياده الاعمال وديال لا كرياسيون اي لا جيستيون. تبارك الله عليك. وهنا اللي سمحتوا لي هنا غير بغيت
نركز على واحد النقطه اللي كنركزوا عليها دائما في فقره راحه البال، واللي هي نخرجوا من هذيك المنطقه ديال الامان ديالنا ومنطقه الراحه ديالنا، حيت بالنسبه ليها غامرات. دارت واحد المغامره، هي كتقرا بنهار، قالت غادي نشد، غادي نستافل ولا غادي نستغل هذه الفرصه هذه اللي جاتني. كنت كنقرا بالنهار وبالليل. دونك تقاتلتي وغامرتي والحمد لله حنا كنشوفوا النتيجه. بالاصرار وبالعزيمه الحمد لله هي في طريق تحقيق يعني مجموعه من الاشياء. خلينا نتعرفوا عليك اكثر واكثر من خلال هذا الروبورتاج اللي رافقناك في العمل ديالك ومع مجموعه من الناس اللي كتقوم بتكوينهم. الروبورتاج. السلام عليكم، نعمة مسموكي، مقاولة استشارية في ريادة الأعمال وauteur de 4 livres. Alors il faut dire que déjà peut-être عندي داك l'esprit entrepreneurial depuis mon jeune âge. Je me suis lancée d'abord sans une formation. Je me suis lancée dans le monde du business à l'âge de 18 ans. À l'époque, j'étais en première année d'université. J'étudiais de l'économie et de la gestion. وملي بغيت نطور المهارات ديالي في l'entrepreneuriat, j'ai décidé de faire un master en entrepreneuriat et en management des organisations. En même temps, j'ai fait une autre maîtrise, un master canadien en gestion des organisations. C'était en parallèle مع le master ديالي. يعني كنت كنقرا بالصباح وتنقرا بالليل، تنخرج من l'université وتنمشي le centre des études universitaires canadiennes au Maroc باش ندير le master en cours du soir. Ça permet de gagner en temps qui يمكننا aussi de gagner نقربوا المسافات. Aujourd'hui في حجر الصحي كانت une belle expérience pour moi و une belle expérience je pense pour toutes les sociétés اللي كيشتغلوا في المجال ديال الرقمنه، انهم قدروا يوصلوا داكشي اللي ما كانوش قادرين يوصلوا قبل للناس ولا للزبناء ديالهم. لان aujourd'hui في الحجر الصحي مثلا انت واحد ما يقدر يديبلاصا، صعيب انك تمشي تشوف ان كليون، صعيب انك تمشي تشوف ان فورنيسور، صعيب تمشي تشوف ان بارتنير ايتترا. مي غراس au marketing digital tu peux facilement entrer en contact avec lui، تقدر دير لي ريونيون ديالك معاه دو مانيير فيرتويل. وكاين aussi un point qui est très important اللي هو لي ريزو سوسيو. هذاك لي ريزو سوسيو هما اللي يمكنوني انني في البيريود ديال الحجر الصحي شخصيا انني نبقى اون كونتاكت مع لا كوميونيتي ديالي، نبقى اون كونتاكت مع لي بارتنير ديالي، مع لي جون كو جو كوني، اون بوبليون دو كونتوني دو مانيير ريغوليير، كنتواصل معاهم، تعطيوني مثلا تعطيوني الاراء ديالهم، تعطيوني لي دوموند دانفورماسيون ديالهم، et je traite avec eux de manière digitale. Là, mes parents ils sont pas des entrepreneurs. ولكن je sais pas pourquoi ma mère c'est peut-être elle qui m'a orientée vers l'entrepreneuriat. كانت ديما تمشي تحضر ليا des formations, des conférences, tout ce qui est ريادة الأعمال، وكانت كديني معاها. À vrai dire, elle ne faisait pas ça pour elle-même, mais ce que j'ai compris par la suite, c'est qu'elle essayait de m'orienter vers l'entrepreneuriat. Donc, كتمشي على قبلي أنا باش نستافد، باش نطور دوك المهارات ديالي في l'entrepreneuriat وباش تحلي l'esprit ديالي vers un autre monde autre que le salariat. أول مرة تلونسيت dans le monde des affaires, je faisais du e-commerce. C'était à l'âge de 18 ans. Ça, c'était un petit business que je faisais. Par la suite, لقيت راسي que j'ai des skills en rédaction. Donc, دزت le domaine des services. وليت كنبيع يعني المهارات ديالي في la rédaction, في la création de contenu, في le community management, etc. من بعد لقيت que j'ai aussi des skills dans le domaine de la formation. Parce que بديت كنقري d'autres entrepreneurs, بديت كنقريهم tout ce qui est les techniques de vente, tout ce qui est la vente par internet, tout ce qui est le marketing du contenu, le marketing réseaux sociaux, etc. Donc, c'est assez que je peux aussi faire de la formation. Et c'est aussi un métier que j'aime bien et que les professeurs d'Ali ont découvert à travers les présentations, les كندير في la classe, العروض اللي كنديروا في la classe, etc. Ils me disaient que tu peux faire de la formation, tu peux enseigner. Donc مشيت درت une formation de formateur, درت aussi une formation de coaching, et donc j'ai décidé de me lancer dans le métier de coach, de formateur, et c'est là où j'ai lancé une entreprise, à vrai dire, une SARL. Quand l'activité d'Yallah, il y a la formation et le coaching. Le lancement de l'entreprise était en 2014. Donc 2014, lancée la première vraie entreprise SARL le domaine de la formation et du coaching. Il faut dire qu'au début, ce n'était pas du tout facile parce que je suis une jeune fille. Au début, on ne nous prend pas forcément au sérieux. On dit que c'est une jeune femme. Qu'est-ce qu'elle a à nous apprendre, etc. L'entreprise Lola, c'était dans le domaine de la formation et du coaching. Donc, on faisait des formations, des services de coaching pour les particuliers, pour les entreprises, etc. Et par la suite, je me suis réorientée vers tout ce qui est marketing digital. Parce que c'est plus
je suis plus à l'aise dans les métiers du marketing digital. Quand on fait des formations, j'accompagne des entrepreneurs, surtout des entrepreneurs ناشئين باش يقدروا يخدموا على le branding ديالهم وعلى l'image de marque ديال les produits ديالهم sur internet et donc ندير aussi des services de marketing digital. Par la suite, j'ai quitté l'entrepreneuriat, il faut dire. رجعت عاوتاني le salariat pendant une période. خدمت في المجال ديال الرقمنه ديال المقاولات tant que consultante et formatrice mais une multinationale. J'ai appris de nouvelles choses. Donc j'ai décidé de refaire عاوتاني l'aventure entrepreneuriale et de lancer عاوتاني une entreprise اللي كتشتغل في الرقمنه ديال المقاولات. التحديات اللي واجهتها autant que femme entrepreneur et autant que jeune femme entrepreneur هما اللي خلاوني par la suite je m'oriente vers le conseil ديال les jeunes et le coaching ديال les jeunes, surtout les jeunes qui veulent entreprendre. Parce qu'aujourd'hui كاين بزاف ديال لو كونتوني اللي تهضر على كيفاش نلقاو ان جوب كيفاش نستمروا في الخدمه ديالنا ولكن قليل بوتيتر قليل هذا لو كوتشين ولا قليل لو كونتوني اللي كيعاون الشباب انه يطور المهارات ديالو في المجال ديال رياده الاعمال. الشركه اللي اسست حاليا تاسست في 2019 لما يلا عندها aujourd'hui un an si vous voulez. Donc كتشتغل في المجال ديال لا ديجيتاليزاسيون. شنو هي ديجيتاليزاسيون؟ هو لو بروسيسوس اللي كنحولوا به واحد الشركه ولا واحد لو ديبارتمون ولا واحد لاكتيفيتي ديال الشركه من هذا لو بروسيسوس تراديسيونيل كلاسيك يعني الوريقات الخدمه بطريقه كيف كنقولوا تراديسيونيل ان بروسيسوس ديجيتاليزي او واحد لو بروسيسوس رقمي اللي يمكن ان الشركه تربح اون تيرم دو طون تربح في الوقت ديالها تربح في لا كاليتي ديال لي سيرفيس اللي كتعطي تولي تقدر تميتريزي اكثر لي بروسيسوس ديالها لي بروسيسوس دو طرافاي ديالها تعرف كي سي كي في كوا ا كيل مومون il لو في شنو مثلا المشاكل اللي عندها ولا لي ديسفونكسيونمون ديالهم شنو هما فين واحد عندها مثلا واحد لو بروسيسوس سا ديبون دو لاكتيفيتي دو لا سوسيتي المهم سي ان بروسيسوس كي بيرمي دو لا سوسيتي دو غاني اون كاليتي اي اون طون اون ديجيتاليزون الطريقه ديال العمل ديالها. ومازالت مشرفانا في بلاطو اسرتي نعمه مسموكي المقاوله الشابه اللي كيف قلنا استطاعت ما شاء الله تحقق مجموعه من الاشياء رغم صغر السن ديالها. وانا نعمه بحسب ما عرفت انك انت ام جوج ديال الاطفال تبارك الله يخليهم لك. كيفاش نجحتي انك تحققي النجاح في الاسره ديالك كيف ما محققه في المجال المهني ديالك؟ لان ماشي سهل وليداتنا كيطلبوا منا بزاف ديال الوقت الاهتمام خاصنا نعطيوهم الحب الكافي باش نقدروا نصنعوا من وليداتنا واحد الشباب في المستقبل ناجحين. كيفاش درتي؟ هي الصراحه هذا سؤال خطير جدا لان مساله صعيبه بزاف ان المراه تقدر توفق ما بين حياتها الشخصيه وحياتها العمليه سورتو في لونفيرونمون اللي حنا فيه اليوم. حنا اليوم في واحد العصر عصر السرعه عصر الرقمنه سورتو كونط اوني ان انتربرونور خصنا نحاولوا نتاقلموا مع هذيك السرعه ديال لونفيرونمون ديالنا ونحاولوا نكونوا الاولين اننا نستغلوا الفرص ديال لو مارشي ايتترا. دونك صعيب بزاف اننا نقدروا نوفقوا ما بين حياتنا الشخصيه والعمليه ولكن هو واحد التوازن اللي حنا محتاجين ليه بعد حنا كاميرا محتاجين اننا نقدروا نحققوا ذاك التوازن في حياتنا ما بين حياتنا الشخصيه ما بين حياتنا العمليه ما بين نفوسنا بعدا نعطي واحد الوقت واحد فوالا واحد الوقت لراسنا بعدا اوطون كو فام لان فاقد الشيء لا يعطيه. جيساي باش نلقى وقت لراسي جاريف الحمد لله نلقى وقت راسي لاننا ماشي بوحدنا الا شفنا راه حنا الحمد لله عندنا عائله ديالنا عندنا مونكا جي دي بارون الحمد لله كيعاونوني عندي عماتي تا هما كيعاونوني عندي لا فامي دو العائله المغربيه اللي تنعرفوا جميع خالتي وعمتي تتعاوني وماما معايا والوالدين ديالي دونك كتكون عندنا العائله ديالنا اللي اذا عرفنا اننا السند ديالها مهم فوالا السند ديالها مهم سورتو الا عرفنا اننا نشاركوهم معنا في الاهداف ديالنا في الاحلام ديالنا في لي زوبجيكتيف ديالنا ما كيبخلوش انهم يعاونونا دون سو سونس. نعم نعمه باش كتحلموا فين باغا توصل من بعد ما حققتي هذا الشيء كامل ما شاء الله وانت مازال صغيره في السن كيف قلت فمن هنا لقدام شنو كطمحي ليه؟
الوغ انا هذا الحلم ديالي كيف قلت لك اليبوك فاش يلاه بديت دون لونتربرونيا سيتي دو كري ان سونتر دو فورماسيون اي دو كوتشين. الحاجه اللي درتها دابا الحلم ديالي هو انني نخلق واحد المنظمه اللي نقدر نعاون بها لو ماكسيموم دو فام انهم ينجحوا في حياتهم، انهم يلقاو الهدف ديالهم في الحياه، لانني مقتنعه ان كل شخص عنده واحد الهدف في الحياه خصو يلقاه ويخدم عليه. وان المراه هي الاساس ديال المجتمع، فإلا عطينا المراه لي زوتي اللي خاصينها وعلمناها وعطيناها لي كومبيتونس اللي خاصينها غادي نحصلوا على واحد المجتمع اللي متماسك. دونك هذا الهدف الحلم ديالي حاولت انني ندير فيه الخطوه الاولى، بحيث انني 3 ans جي كري واحد المنصه الكترونيه اللي كدير لا فورماسيون لو كوتشين بور لي فام باش تعاونهم انهم يخلقوا ذاك التوازن اللي هضرنا عليه ما بين حياتهم الشخصيه وحياتهم العمليه. وان شاء الله الخطوه الثانيه غتكون باننا غادي نلونسيو دون كيلكو موا اون بلاتفورم الكترونيك بور ايدي لي فام اللي عندهم لي بتي بيزنس انهم يحاولوا المشاريع الصغرى اللي عندهم مشاريع صغرى ومتوسطه انهم يحاولوا يحصلوا على زبناء اكثر، يطوروها عبر التسويق الالكتروني. لان اليوم كنشوف دون مون انتوراج بزاف ديال لي فام اللي كيديروا هذا التجاره اللي عندهم مشاريع مقاولات صغرى، عندهم مقاولات صغرى انهم سون اوبليجي دو سو ديبلاسي شي لي كليون ديالهم باش يبيعوا لهم. ممكن نستغلوا مواقع التواصل الاجتماعي والتطور التكنولوجي باش نفتحوا مشاريعنا. دونك ممكن اننا نستغلوا هذا الرقمنه باش نوصلوا لبلوس دو كليون ونوصلوا لبلوس دو نجيريو لو بيزنس ديالنا دو مانيير بلوس افيكاس. وان شاء الله الحلم يتحقق وحنا كنتمناو لك التوفيق. وشكرا لانك شرفتينا بالحضور ديالك نعمه. مروان وهنا نتلاقاو في حلقات مقبله اكيد. شكرا لجميع المشاهدين اللي تابعوا حلقه اليوم من برنامج اسرتي، وما تنساوش دائما تفاعلوا معنا عبر الصفحات الاولى على فيسبوك وانستغرام اللي تظهر لكم اسفل الشاشه. تبقوا على خير على القناه الاولى.